رزاق معنا. مشاهدون قناة شوف تيفي، أهلا ومرحبا بكم في هذا البث المباشر والعاجل من مدينة الدار البيضاء، وبالضبط من أمام مركب محمد الخامس. ففي هذه الأثناء السيد والي أمن مدينة الدار البيضاء والنائب ديالو كبار المسؤولين الأمنيين هنا بمدينة الدار البيضاء كيصرفوا على الترتيبات الأمنية شخصيا قبل بداية المباراة اللي غادي تجمع ما بين الوداد وماميلودي سان داونز. شوفوا معنا مشاهدينا شنو واقع في هذه الأثناء قبل بداية المباراة. استنفار أمني كبير بجنبات المركب، كل العناصر الأمنية حاضرين وبقوة من أجل تأمين هذه المباراة اللي غادي تجمع ما بين الوداد وماميلودي سان داونز. يعني مشكورين العناصر الأمنية، مشكور السيد والي أمن مدينة الدار البيضاء والنائب ديالو على هاد الترتيبات اللي كيقوموا بها هنا بمركب محمد الخامس ساعات قبل بداية المباراة. الماتش إن شاء الله حتى 8. العناصر الأمنية راهم واقفين من الصباح وهما كيقادوا في الأمور باش الأمور تدوز بخير وعلى خير. شكرا للسيد والي أمن مدينة الدار البيضاء، شكرا للنائب ديالو، شكرا لكل العناصر الأمنية اللي حاضرة في هذه التظاهرة هذه، مشكورين. الله يجازيهم على هذا العمل اللي كيقوموا به في الصالح العام ومن أجل تأمين المباراة وواحد الصورة تكون زوينة على مركب محمد الخامس. يعني كل العناصر الأمنية مشاهدينا راهم حاضرين هنا بمركب محمد الخامس ساعات قبل بداية المباراة، والسيد والي أمن مدينة الدار البيضاء والنائب ديالو كيشرفوا شخصيا على الترتيبات الأمنية هنا بالمركب. الله يوفقهم، الله يوفقهم يا ربي، الله يوفقهم. اذا مشاهدينا كيف ما كتابعوا معنا حنا بجنبات المركب ديال محمد الخامس، كل العناصر الامنية راهم على اتم الاستعداد، وكذلك الجماهير الوداديه راه حاضره وبقوة، جايين الدونور من اجل تامين هذه المباراة، والفريق الاحمر جايين باش يشجعوا الفريق ديالهم. الله يوفقهم يا ربي، الله يسهل عليهم. يعني كبار الشخصيات الامنية حاضره هنا مشاهدينا في مركب محمد الخامس من اجل تامين هذه المباراة هذه، مباراة اللي صعيبة بزاف، demi-finale الوداد ضد سان داونز. الماتش باذن الله مع 8. الماتش باذن الله مع 8 ديال الليل. الجماهير الوداديه راها جات غدير اللازم باش غادي تشجع الوداد البيضاوي. العناصر الامنية راهم حاضرين وبقوة من اجل تامين هذا الماتش، ماتش اللي صعيب بزاف، الوداد ضد سان داونز، demi-finale داخل مركب محمد الخامس. فكنبغيو نشكروا هاد الرجال هادو على المجهودات اللي كيقوموا بها، شكرا لهم بزاف لانهم فعلا خدامين وكيضربوا تماره من اجل تامين المباراة. كنعاود نذكركم من اجل تامين المباراة. الجماهير الوداديه راه بدات كتدخل في هذه الاثناء تحت حراسة امنية شديدة. الله يوفقهم، نتمناو الفوز ان شاء الله ضد فريق ماميلودي سان داونز. نشوفوا الترتيبات الامنية كيفاش دايرة اليوم. كاين double barrière وكتدخل مع هاد الباريرات هادو بجوج، كتدخل عاد باش كتوصل للبوابه الرئيسية ديال ال zone جوج. فهذا مجهود قاموا به العناصر الامنية هنا بمركب محمد الخامس على قبل الجمهور، على قبل. باش ما ينوض صداع وما تكونش واحد الفوضى او واحد الروينه هنا بدونور. الله يوفقهم، الله يسهل عليهم. نتمنوا الفوز ان شاء الله ضد فريق ماميلودي سان داونز. الجماهير الوداديه متفائلة بجوج 3-0 ان شاء الله يا ربي. الفوز، الرباح، لا شيء غير الفوز. الله يوفقهم، الله يسهل على الجميع. وشكرا للعناصر الامنية على المجهود اللي كيقوموا به بمركب محمد الخامس. فحتى لهنا مشاهدينا غادي نوصلوا على نهاية هذا البث المباشر. نلقاكم في بث اخر ان شاء الله. تبقاو على خير.